ما زابطه. كابتنية بغداد اخوتنا متابعين حيدر السوداني، خلوكم ويانا ويا عروضنا المميزة لعام 2025. بدأت طبعا العروض الخاصة، راح اشوفكم. عندي حلال درجة اولى، عندي فحل، كم فحل ابو سبع؟ كم واحد؟ 78. 78 فحل بين زوج كومرديات درجة اولى، تجون تطيروها تفكوها، هذني موجودات. العمر سنة و4 اشهر، يعني بحلاوتهن بعدهن. خلي يصعد البث المباشر، خلي اشوفكم الحمام. اليوم بالاعظمية انا طبعا هنايا بالضباط عندي فحل 74 فحل درجة اولى، 74 فحل حلاوة. خلوكم ويانا اخوتنا واصدقائنا، اخوتي اهل المحافظات اللي يدورون فحل درجة اولى، عمرهن سنة و4 اشهر، عددهن 74، هذني موجودات يم السوداني وعروض المميزة. صلوا على محمد وآل محمد. شوفوا هاي الفحل يا ولد، صلي على محمد وآل محمد. طبعا قاسمين قسمين، كلهن نفس الجمال ونفس النسق وعمر واحد. هذني اخوتي ببغداد ما يوقفون، هذني للمحافظات. تعرفون السوداني هاي حيل عمرها سنة و4 اشهر وما اصعد اذا مو طير درجة اولى ومبسل. 74 فحل، ارقامي موجودة، اللي ما يعرف السوداني مو عراقي. 78، عفوا 78 فحل. هسه طيرها دقائق بس، خل اصور القسم الثاني. باع الحلاوة باع، صلي على محمد وال محمد. اخوتي هذني معروضات يم السوداني، يم السوداني هذني. شوف لكم الريات بين عبك شوامل. هسه قال لي نص ساعة، ساعة. هاي الطيور درجة أولى. حبايب السوداني هذني 78 فحل، عمرهن سنة و4 اشهر، درجة أولى. وينكم ارلي عباك شاملي؟ والله العظيم وين الاخ؟ هذا الجو اي همين له وجه. صلي على محمد وال محمد. حيدر ريمه، حيدر ابو الحلة، عباس ابو الحلة، ذني لا تفوتون لطيور، اعرفهن هذني اني يا ولد، الله شاهد اعرفهن درجه اولى. شوفوا هذا واحد، هذا ابو تراكم وملاعيب، وهاي الطيور كلها حلوات، كلهن حلوات. تعال طير لنا اياهن كابتن، فك لنا اياهن. بعدين النهار كله طايرات الله شاهد ومفكوكات. هاي بسد الباب، افتح هاي. هاي الفحل 78 فحل، وصلة وحدة، خوات كلها موجودات يم السوداني، ارقامي موجودة عندك كل اخوتنا واصدقائنا. تحياتي لكم ولكل المحافظات. هذني طيور قويات معلقات من الصبح للظهر معروفات. ما بيني لعبه، طيور عالميات. يا يابا يا ابويا، صل على محمد وال محمد. هذني موجودات بالاعظميه يم السوداني، اتصلوا علينا ان شاء الله، الاسعار موجودة على الاتصال. تحياتي لكم. 78 درجه اولى.